بسم الله الرحمن الرحيم. انا اسمي شهاب الدين محمد، الاول على الجمهورية للمكفوفين. انا طبعا النهارده كنت جاي قناه السويس عشان اتعرف على المشروع وعشان اتابع واتفرج واشوف ايه اللي بيحصل، لان ده مشروع عظيم. بس اتمنى ان المشروع يتم يعني على اكمل وجه، واتمنى ان الاستفاده بتاعته وتعوم على كل المصريين، ما يبقاش الاستفاده بتقصر على فئه معينه او جهه معينه. اتمنى ان الناس كلها ومصر كلها تستفاد منه، ويبقى نقله لمصر.